السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي واش راكم؟ لاباس؟ بخير، الحمد لله على كل حال. كما كنا نقولوا toujours مع التغريد، toujours مع المقانن، مع الميلي، معكم تاني نتوما تاني خاوتي. Juste حبيت نحط واحد المقطع هكذايا تاع الفيديو ديالي، كان يبارلي شوية هكذايا، حبيت نسمع له واحد la note، سمعتها له. كاين ناس اللي يقولوا عليها داو داو، وكاين ناس اللي يقولوا عليها طاو طاو. راه كيما نقولوا فرق شاسع. بصح الناس كيما نقولوا راه هي، انا واش بانت لي طاو طاو. يخدم طاو طاو بلاكريت، هذه يسمى حنا ما فين نسمعوا واسمه بورويس طاو طاو، هذه يخدمها بلاكريت. دوك نتوما اسمعوا المقطع كما نقولوا خاوتي وحكموا كما نقولوا. انا واش بانت لي طاو طاو، والله اعلم. même خدم تاني تا la fin، خدم لا تيواواطي شابه شابه بالبزاف. تسمعوها خاوتي من ناولي، وكما نقولوا تمتعوا بهذه التيواواطي هايلة بزاف خاوتي. même طاو طاو ديالو تاني طاو طاو يخدمها بلاكرات تاع عجب تاني. المهم دوك حنا ما على بالناش، انا راني شوفها طاو طاو، وانتم عليكم وانتم شوفوا تاني واش تحكموا عليها، الى طاو طاو ولا داو داو، وليكم الحكم خاوتي. ونخليكم كما نقولوا toujours مع التغريد. السلام.